يسود التشاؤم الشارع السوري إزاء الانتخابات الرئاسية الأمريكية الجارية حاليا في ظل ثبات السياسة الأمريكية تجاه منطقة الشرق الأوسط والعالم العربي بالبحث عن مصالحها دون أي اعتبار لمصالح دول المنطقة. المزيد من التفاصيل في سياق التقرير التالي مع مديرة مكتب صوت العرب في دمشق الزميلة صفا محمد. سباق انتخابي بين مرشحي الحزبين الحاكمين في الولايات المتحدة الأمريكية الديمقراطي جو بايدن والرئيس الحالي الجمهوري دونالد ترامب. هي انتخابات محلية، لكن أعين العالم أجمع تترقب نتائجها كونها تحدث في دولة عظمى ترفض أن تتنازل عن سيادة العالم وفق مبدأ القطب الواحد أيا كان رئيسها، وتتوقف عليها مصائر كثير من الملفات والدول. نفس السياسة، لأنه هن الدولة العميقة هي بتفرض عليهم كل شيء. يعني نحن العرب ما رح نستفيد شيء، لا سوريا ولا أي حدا بالوطن العربي، لأنه السياسة وحدة. والمهم عندهم إسرائيل وأمن إسرائيل وبس. المشكلة هي بالأساس لا بترامب ولا بغيره، المشكلة بالنظام الأمريكي علينا. يعني أنا من أول ما وعيت على الدنيا بعرف إنه سوريا عليها عقوبات، سوريا عليها مشاكل، سوريا من القصة مو بالترامب ولا بغيره. السوريون كغيرهم من سكان العالم يتابعون هذه الانتخابات ويترقبون نتائجها على الرغم من قناعة العديد منهم بعدم تغيير السياسة الأمريكية الخارجية وخاصة تجاه سوريا، سواء من ناحية فك الحصار الاقتصادي وتخفيف العقوبات أم من ناحية سحب الجيش الأمريكي الذي يحتل حقول النفط والغاز في مناطق سيطرة قوات سوريا الديمقراطية المدعومة من واشنطن. الاثنين ما في فرق بيناتهم. يعني كل الرؤساء الامريكيه اللي اجت ضد الشعب قبل ما تكون ضد الدوله، عرفت علي كيف؟ فنحن بنتامل انه ان شاء الله يعني لو انه جزء مثلا بسيط انه يعطونا شويه حلول مثلا عن قانون قيصر، خلي الشعب بس ياخذ امل شيء بسيط. يعني السياسه الامريكيه سياسه معروفه بالنسبه لسوريا، اصلا هذا الرئيس الجمهوريه عم يكون هذا واجهه بس هيك، اما هو في حكومه الظل هي بتحكم الحقيقه الماسون يعني. فموقفهم هذا هو بالنسبه لنا، نحن ما مصالح اسرائيل ولذلك حيكونوا ضدنا. ما راح تفرق عنا شيء ان كان هذا ولا هذا، العقوبات عم تضل علينا هي يعني ما في شيء رح يتغير. وتتباين آراء المحللين السياسيين والعسكريين حول تبعات الانتخابات الأمريكية على سوريا، فيرى البعض في فوز الرئيس ترامب استمرار للوضع على ما هو عليه على مبدأ أن الوضوح لا يقلق ويريح، أما في حال فوز المرشح بايدن فإن الجديد سيكون مواجهة عسكرية روسية أمريكية على الأراضي السورية مع تغيير في الدور الذي تلعبه تركيا في سوريا والمنطقة، كون الأخير ليس على وفاق مع الإدارة التركية الحالية وخاصة الرئيس أردوغان. الحزبان الجمهوري والديمقراطي وجها الديمقراطية الأمريكية المزعومة أيان من مرشحيهما سيصل إلى البيت الأبيض لن يحيد عن الخطوط العريضة للدولة العميقة التي تعتبر أمن وتفوق الكيان الصهيوني على رأس أولوياتها. صفاء محمد، صوت العرب، دمشق.